سلام، كتقرا في ثالثة اعدادي وتابعك الامتحان الجهوي، هذا ال reel تيهمك. السؤال تيقول: الا كانت عندك واحد النقطة A les coordonnées ديالها هما 2 و -3، placer هاد le point dans un repère O I J. الامر بسيط جدا، يكفي انك ترسم le repère. Le repère كما كنعرفوا كيتكون من جوج ديال les axes، واحد l'axe يكون افقي و واحد l'axe اخر تيكون عمودي بهذا الشكل هذا. هاد les deux axes كيتلاقاو في النقطة O. دابا اجيو نحطوا النقطة A في بلاصتها. هاد النقطة A عندها جوج ديال les او لا جوج ديال الارقام كيميزوها اللي هما les coordonnées. الرقم الاول هو l'abscisse والرقم الثاني هو l'ordonnée. هاد l'abscisse هذا اللي هو 2 غنمشيو نقلبوا عليه في l'axe des abscisses، هو هذا. تنرسموا العمودي اللي دايز من هذه النقطة بهذا الشكل. ثم النقطة الثانية هي l'ordonnée اللي هي -3، غنمشيو نقلبوا عليه في l'axe des ordonnées، هي هذه. كنرسموا العمودي على l'axe des ordonnées اللي دايز من -3 بهذا الشكل. هاد جوج ديال المستقيمات اللي رسمت كيتلاقاو ليا في هاد النقطة. هاد النقطة بالذات هي النقطة ديالنا A. وفي الاخير ما تنساش الاشتراك في القناة، راه كاين دروس وتمارين غينفعوك بزاف. السلام عليكم.